تخيلوا كره المدربين والمحللين المحليين وين وصل ويا عدنان درجال. يقول له شلون رئيس الاتحاد ينزل ب tracksuit ويتكلم ويا كل لاعب من الشباب. شاهدوا الفيديو. خسارات وهزائم مذلة بتصفيات كاس العالم تحت قيادة جوارديولا مال العراق، لابس track سوده وكل ساعة لازم له لاعب ومنتخب شباب. الله يساعد عماد محمد، والله الله يساعده، لانه انا ما شايف رئيس اتحاد لابس track سوده وبنص اللاعبين وكل ساعة لازم له لاعب على صفحة ويعطي توجيهات. وطلع ناطي الخطة مال برشلونة قبل 12 سنه، ما ادري 14 سنه، ما ادري 20 سنه. اي والله اي. يعني شو وقت يقعد ينسى انه هو كان مدرب. انت صرت رئيس اتحاد، شنو لابس track سودك ونازل؟ ماكو رئيس اتحاد بالعالم كله يلبس track سوده وينزل ويا اللاعبين ويقعد. ناس تقعد على المدرجات. اخوي، لعد شلون يعلقونه؟ اذا عندك لعد المصور شو يصور اذا ما يلبس track suit ينزل شو يصور؟